السلام. ازول ولا ازول. شوف شوف والله غير العراير هنا معمر، عراير هنا. شوف شو العراير معمر في بلاد يا اخي، والله غير معمرة بالعراير هنا. شوف العراير يلعبوا ب kiteboarding، kiteboarding or kite surf. والله غير عرايا بلاد. شوف la plage تاعهم موسخة، دبسة، العياط يا اخي. ما والله غير يا خويا بلادنا خير على بالك. موريتي يا خويا les plages تاع الجزائر خير. شوف نلعبوا بال kiteboarding يا اخي، عرايا يا اخي. شوف الدبزة، العياط يا اخي. شو مسخة la plage تاعهم على بالك. شوف kiteboarding ولا kite surf. عرايا البلاد هذه. الجزائر خير على بالك، والله كاش كيما الجزائر. عرايا هنا معمرة مسخة. شوف ما خلاوناش ندخلو للسطاد. انا رايح نشوف، كنت هنا نشوف، بعثتني العصابة باش نشوف Thai boxing على بالك، او يلعب فيه وراح يضارب اسمه ميلود. هاوليك شوف ميلود، هاوليك ميلود مع les Thaïs. شوف هرايا غدوة ان شاء الله على 3 تاع نهار الجمعة، 3 تاع الجزائر. تحبوا تشوفوه en direct بلاد العرايا. نشوفوا ولا خلونا ندخلوا للستاد ولا لا، بالشمة ولا بالقرعة ولا، نشوفوا غدوة. نشوفوا بلاد العرايا على بالك كان والو. هيا غدوة نشوفوكم غدوة en direct ولا حبيتو pour la première fois. Outside weight 94. شنو نشوفوا واش كاين داخل. شوفوا الله غير كيبوني يونترينيو على بالك. Oh nice. شوفوا هنايا، هنايا وين باقي وين يرقدوا. شوفوا وين يدرب خونا باش ياخدو يقابل التايلانديين. شنو شوف شحال كان ها هنا sûrement وين يرقدوا ولا ما لا بقى sûrement على حسب الحوايج وين يرقدوا وكل شيء. La piscine ها Thai boxing. هاي والله، هاي والله غير عرايا ما عندهم والو. شوف عندهم la piscine، عندهم خي عرايا اخي. شنو نشوفو هنا واش كاين. هنا وين يدربوا على بالك هنايا. Oh yeah بصح calme على بالك. هنا وين يدربوا بصح سخان على بالك. سكات لا غير عرايا يا خويا ما عندهم والو. سكات هنا وين يدربوا réception. شوفوا هنايا اش كاين لداخل، الحوايج تاع ال boxe، هنا les vestiaires، toilettes، bathrooms. ها وين يدربوا هنا. والله العرايا ما عندهم والو. اوه اخي صالح يا اخي شنو يديروا هنا؟ كحتى واحد. شوف عرايا وراه اخونا هنا حوس على خونا وين يدربوا، يقول راح يا وقت الفطور ولا او هنا يدربوا هنا. هنا ولا غير عرايا ما عندهم والو. شوف شوف les vestiaires، Combat Coke عندهم. Combat Coke. وراهم اخونا نحوس على اخونا. هنايا les entraînements، salle de gym. والله ما عندهم والو. ايش يا اخي تسير بخير على بالكم. ورا خونا ميلود. ها يشوف روحه في المرايا، يشوف روحه في المرايا. ما نعرفش نوريكم انا على بالي. فهمت كيف؟ ورا لا غير اخويا وين واش كاين هنا؟ الصالة فارغة حتى واحد. اخويا جينا نشوفوه باش نهضرو معاه، نشوفوه في les entraînements. كاين حتى واحد. والله غير عرا يا سيدي، يونطرين في السخانة وفي السم، قلقوهم الحس الغاشي. والله غير ورا خونا برك، حبنا نشوفو خونا، حبنا نشوفوه، يكون مشغول، يكون مع les entraînements مستعفى، حتى ولا لقيناه ما يهدرش معانا. هذا ما كان. انا نحوس على هذا avis de recherche هذا. هاي نشوفو ميلود ورا، نشوفو واقيلا يكون راقد. نشوف sinon نروحو. واش تحب نقول لكم، الله غالب عندنا الزهر نشوفوه. كناش معودين. اوه كلب. Where is he؟ واحد يقول لي ورا ورا. شفتونا يكون راقد هنا. باري Japan، يكون داير العلم تاع الجزائر. لا لا، هم داير العلم تاع Japan. عندي la batterie عيانة تحت، شو ما حتى علام. يلا غالب ما شفناهش، ما لقيناهش. هاي ليكس الحمد لله، عندهم la piscine، عندهم كلش هنا، يرقدوا السير على les entraînements. او باين جاباني مستعفى. يعني جيت نهضر معاه. It's in my photo. Yeah, not photo, video. Video. Wow. Yeah. Just because I want to talk to you. Can I? Yeah. Yeah, What because I'm about? looking for this one. What about? This one. Who? He friends actually. He French? No. Yeah. Do you know this flag? This flag is not French. Yeah, It's it's not French, Algeria. but I thought he's holding like French passport. Ah, okay, French. Okay, double nationality. Yeah. Just I want to see him, just because we are the same country. Yeah, is he gonna? I didn't see him this morning because maybe he have to take a rest. Yeah. Because That's what I don't want to disturb him. That's what. No, I mean maybe today he not gonna be training because tomorrow he fight. So That he has time. Yeah. Okay, and he has then, free time. And then after tomorrow maybe he left. He will go back. Yeah, go back. Okay. So everything packing now. Oh, thank you. But you look beautiful. Oh, Yeah, thank you are. Yeah, I'm charging my phone. Oh, okay. Yeah, wait if he can speak. Okay, If sure, not- sure. So maybe you can like order something to eat, or if you want to waiting for him. I thought it's like 3 to 3:30 to 4. So everyone Yeah, will come out let's see. Okay, thank you very much. You're welcome. Yeah, thank you. المهم الله غالب، نشوفوكم خطرة أخرى.